المفعول المطلق عندنا المفاعيل إما مقيدة وإما مطلقة. المفاعيل إما مقيدة وإما مطلقة. المقيدة تكون مقيدة بالله وتكون مقيدة بالله. لا هذا يقول في مراجعة بذلك. وإذا المفعول مطلق من المفاعيل التسمية مطلق ومقيد، والمقيد يكون بالباء، يكون بالله، يكون بالسين، يكون بالواو. والمفاعيل إذا خمس مجموعة في هذا البيت ورابطة أبا أمر غداة أتى وجئت والنيل خوفا من عقاب السليم. يد واحد ضربت ضربا أبا أمر غداة أتى وجئت والنيل خوفا من عقاب السليم. ضربا على المفعول المطلق، أبا عمرو المفعول به، غداة أتى المفعول به، وجئت والنيل المفعول معه، خوفا من عقاب السليم المفعول بأجله. والمفاعيل خمس. هذه المفاعيل خمس تنقسم إلى قسمين: مفعول مطلق ما يجعل به أو له أو فيه أو معه مطلق مفعول، ومفعول مقيد إما بالباء أو بالسين أو بالواو أو باللام أو بالواو. مجموعة في قوله ضربت ضربا أبا عمرو غداة أتى وجئت والنيل خوفا من عقاب السليم. ضربا هذا المفعول أبا عمرو مفعول به، غداة أتى مفعول به اللي هو الضرب، وجئت والنيل مفعول معه، خوفا من عقاب السليم مفعول بأجله. هنا المؤلف هو المفعول مطلق الناقل به أو فيه أو له ناقل مفعول مطلق. فما هو العنوان أعم من الأخلاق، لأن نتكلم عن مصدر، وعندنا مصدر وعندنا مفعول مطلق. المصدر أعم من المفعول المطلق من وجه، والمفعول المطلق أعم من المصدر من وجه. إذا قلت وقوفك طويل، وقوفك طويل، وقوف هذه مصدر لكنها ليست مفعولا مطلقا. وقوفك طويل مطلق، وقوفك يعجبني قيامه، قيام مصدر ولكنها فاعل. فرحت كل الفرح، كل هذه المفعول مطلق وليس بمصدر وهو موصوف. فإذا يجمع المفعول المطلق والمصدر بينهما عموم وخصوص وجه. المصدر أعم من وجه والمفعول المطلق أعم من وجه. والمفعول المطلق لا يكون إلا منصوبا، ولكن قد يكون مصدرا وقد يكون نائبا من هذا المصدر. والمصدر لا يكون إلا مصدرا لكن قد يكون منصوبا وقد يكون غير منصوبا. المفعول المطلق لا يكون إلا منصوبا، لكن قد يكون مصدر وقد يكون غير مصدر. المصدر ما يكون إلا مصدر ولكن قد يكون مرفوعا
ومنصوبا ومفعولا. هذا فرق بينهما أنهما مختلفان. المصدر اسم ما سوى الزمان من مدلولي الفعل كأمن من أمن يغلب بدون أصل. المصدر اسم ما سوى الزمان من مدلولي الفعل. الفعل إذا قلت قام لها مدلولات فيجلس أيضا لأن يجلس دلت على الحدث الوجود وعلى زمن المطلق وعلى هذا الحدث، فهو اسم ما سوى الزمان. ما هو الذي سوى الزمان؟ الحدث هو المعنى. هذا هو المعنى. من مدلول الفعل مثال كأمن من أمن. أمن هذا أمن. طيب أولئك لهم الأمن. الأمن مصدر أمن لكن هنا مرفوع لأنها مبتدأ مؤخر. الحاصل أنه المصدر هو ما دل عليه الحدث الذي دل عليه، يعني اسم ما دل اسم بما دل لأحد مدلولي الفعل ووصف. وهذا تفسير الناس، لكن بتفسير أوضح يقول المصدر هو الذي يجيء مثل ما قال أخبركم، هو الذي يجيء ثالثا في تصحيح. كيف يجيء تصحيح؟ قام يقول قيام، جلس يجلس يجلس، هو الثالث والياباني هنا يقع قاعد يقعد. هذا هو الحديث الذي يأتي ثالثا في تصحيح هو هذا واحد. هذا مثل مع ذلك جدا واحد ما في خلاف أبدا. قام يقوم قياما، أكل يأكل أكلا. قال محمد بن مالك يقول اسم ما سوى الزمان من مدلولي الفعل. واضح؟ فأنا المؤمن. طيب الآن سؤال، هل هو أصل الفعل أو الفعل أصله؟ أما عندك يقول وقوم أصل عليه، لكن قبله بمثل أو فعل أو وقت مثل يقولون المصدر بمثل، يعني قد يكون الناس له مصدرا مثله وينصب بالفعل وينصب بالوقت. إذا ناصب المصدر ثلاث: إما مصدر مثله، وإما فعل، وإما وقت. إذا قلت عجبت من ضربك العبد ضربا شديدا. عجبت من ضربك العبد ضربا شديدا. مثل ما المصدر من ضربك، يعني ضرب على مصدر، ضربا منصوب على المصدرية والعامل فيه المصدر بضبط. طيب أو فعل مثل ضربت ضرب، هذا أضرب ضربا، يضرب ضرب، هذا أحسن. أو وقت مثل كان الطارق المجرم ضربا أليما. كان الضارب المجرم ضربا أليما. وين مصدر؟ ضربا
ناصبه الخارج وهو نعم. هذا هو العبد المضروب ضربا شديدا. وصل الوقت من مفعول الوقت من مفعول، فإذا ينصب المصدر إما بمصدر أو بفعل أو بوقت. وقوله أصلا لهذين انتخب قول مبتدأ وهو مضاف إلى الهاء وهو من متصرفات كان فيعمل عمل. أين الذي في محل الاسم؟ الهاء في قوله وأصلا خبر لو على القول باعتبارها من المواد. وأما إن تثب فهو يملك خبر المبتدأ وهو قول. المعنى هذه قاعدة يقول إن الاختيار أن المصدر أصل في هذين. ما هما هذان؟ الفعل والوقت. الفعل والوقت أصلهما المصدر، لأن اسمه ضرب مشتق من الضرب، وهو إذا الضرب ثابت على ضرب ثابت فيكون أصلا له. الضارب من المشتق من الضرب. إذا فالأصل أصل الأفعال المفعول، أصل الأسماء على الضرب والمفعول. وهذا الذي يذكر المؤلف أنه منصوب وقته. وقال بعضهم إن المصدر إن الفعل والأصل وأن الضرب مشتق من ضرب وما قال المؤلف أن الأفعال مبنية على المقابل وقياس الألفاظ مبنية على المقابل، لأنك تقول ضرب من الضرب وأكل من الأكل وشرب من الشرب قول ويقولون مثلا القائم من القيام مهم من قائم، القائم مستقبل القيام مهم من قائم. وتقول مثلا الآكل من الأكل والشارب من الشرب والمصلي من الصلاة وهكذا. هو الذي يجيء أصلا من الفعل قد يكون من العبارة تجيء إلى هذا، إنما الأصح أنه ينتقل من المصدر والأصل. الله توحيدا إن شاء الله تحدث هذا في العمل وغيره. لا المفعول مطلقا مثل هذه مثل المفعول بالابتداء والمفعول بالخبر. قال المؤلف في بيان ما يفيده المصدر قال توحيدا أو نوعا يبين أو عدد. توحيدا مفعول مقدم بقوله يبين يعني وقول على نوعا معطوف على توحيد. والسؤال على هذا الإعراب هل هذا من باب التنازع أم لا؟ توحيدا على نوع يبين لماذا؟ لا والآن هل هذا من باب التنازع ولا لا؟ ليس من باب التنازع. لماذا؟ من كتاب كل يستدعي لأنه الفعل هو الفعل يبين صح. وقوله أو عدد أو عدد أو الحد وهي معطوفة على
توكيدا، يعني أو يدين عددا. وهنا قال المؤلف عدد، بالمعروف أنه إذا يوجد على المفهوم يوقف عليه بالألف، والجواب إما أن نقول لأجل الرجل الرقاق، وإما أن نقول على لغة ربيعة الذين يقفون على المفهوم بالسكون. القاعدة الآن من هذا السبب أن المصدر يأتي بأغراض، منها التوكيد ومنها بيان النوع ومنها بيان العدد. نختار المؤلف أن الترك سيرتين، ترك سيرتين العدد يعني بين لنا أن خيره خير للرسل، والرسل معناه اسم التفرد. نعم. وتقول أيضا واجهه مواجهة المقصر، مواجهة هذه مصدر مبينة للنفس، وجب وصول الحسن هذا أيضا مبين للنفس. طيب ضربه ضربات كثيرة العدد العدد أي ضربات. نعم. كثير كثيرة. طيب ماذا كان مع التوكيد؟ التوكيد مثل قولك ضربت ضربا، ومثل قوله تعالى وكلم الله موسى تكليما. ما فائدة مثل واحد؟ لأن فائدة المبين للعدد واضح، المبين للعدد واضح، يبين العدد، والمبين للنوع فائدة واضحة أيضا لأنه يبين نوعا ما. لكن ما فائدة المؤخر؟ يقول سلمته تسليما، وتعين كلمة تسليما. يقولون فائدته انتفاء ما النجاة، ما هذا النجاة؟ سلمت تسليما يعني ما مدرسة، مثل ما لو قلت سلمته أنا يعني لا غير. إذا نستفيد من هذا أن قول من يقول إن الله كلم موسى تكليما أي جرحه بمقال الكفر. كلام باطل ولا لا؟ لا، نؤكد الكلام تكليما، وهذا ما يكون إلا الكلام هو الكلام المسموع. نعم. طيب هذه فوائد النص. وقد ينوب عنه ما عليه جد، قد ينوب عنه أي عن المصدر، وكلمة قد للتحقيق، قد هذه هي. وقد إذا دخلت على المضارع تفيد بالغالب التحقيق، لكنها قد تفيد التحقيق كما في قوله تعالى قد يعلم ما أنتم عليه، وفي قوله قد يعلم الله أنه هو فإذا قد ينوب عن التحقيق، قد ينوب عنه عن المصدر ما عليه جد أي ما دل عليه، مثل يشبه كل الشيء. يشبه يعني يشبه، وهذا ما يشبه كل بعضه كل يشبه كل الشيء يعني يشبه كل الإنسان. وين مصدر؟ هذه كل مفعول مطلق، الجد هو المصدر، لكن كل دلت عليه.
وعلى هذا إذا بغينا عرفت مدة الأمر ففاعل مستقيم فيه وجوبا تقديره أنت كل مفعول مطلق ولا قيمة، يعني المصدر هو الجنس، كل مفعول مطلق منصوب على المفعولية المطلقة وعلى نفسه فقال رب كل مضاف والجسم مضاف إليه نقول لرفع المجال تأخذ الله إذا أخذ. طيب يقول مستقبل حال الأربعة ولو تقول علينا بعد الأقل بعد هل نقول هذا مفعول به ولا نقول مفعول مطلق؟ مفعول مطلق مفعول به يحدث محمد الآخرين يجب مسألة التقييد بدون مسألة الله ماذا التقييد؟ تقول تقولا هذه الحجة أي فالمخير عن غير مطلق يكتب كل هي صالحة فيها مخصوصين أن تكون مثلا مطلقا وأن تكون مثلا بها لأن الفعل واقع عليه. فإذا قلت أكرم وبعض الإكرام إذن بعض الإكرام ماذا تقول؟ مثلا لأنها وظيفة إلى المصدر كذا تجربه أشد الجد مثل مطلق أيضا. إذن كل ما كان منصوبا بذلك ومصدر فهو مفعول مطلق. قال واسرع الجبل يسرع الأمر مبني على السكون وفاعله مستتر جوازا تقديره أنت وجودا متقاعدة أن تقديره أنت أو أنا أو نحن أو مستتر وجودا قوله اسرع الجبل اسرع الجبل الجبل من مصدر لكنه من لفظ الجبل ليس من لفظه بل هو من معناه لأن الجبل الفرح لو قال يفرح الفرح لصار مصدر لكن إذا يفرح الجبل فيجب الجبل مصدر يفرح ثم يفرح الجبل مصدر إليه لا مصدر ليس جبل نعم نريد إليه بصراحة. إذن هي بمعنى الفعل وليس من لفظه ونريدها بأنها مفعول مطلق ولا قيمة الفرح. ومثله أيضا كن وقوفا كن وقوفا كن الأمر وقوفا مفعول مطلق ولا نقيمة لأن وقوفا ليست مصدرا يكون من لفظه لكنها مصدر له من معنى وتكون مفعولا مطلقا اجلس قعودا اجلس قعودا يقول الأمر وقعودا مفعول مطلق أو عن المنصوب عن المنصوب عن لا يستطيع واضح؟ لا ما إذا القاعدة ما أضيف إلى المصدر فهو نائب عنه ويسمى مفعولا مطلقا ما جاء من معنى المصدر من معنى الفعل
أجاء مع الزوج كملوا وهو نائب عن المصدر ويعرف أنه مفعول مطلق مفعول. القراءة الثانية مرتان يقول مالك ما أريد إلى المصدر فهو مفعول مطلق، وما جاء بمعنى الفعل التي فهو مفعول مطلق. في بكاء الطفل بكاء مصدر يحصل لأنه من مفعول من فعل نفسه ولكنه مبين للنوع غير النوع. نعم بلحظ يجلس فهو مصدر مبين للعدل. التوحيد أي المقصد الذي يراد به توحيد عامله يكون مفردا لا مثنى ولا تثنية، مثل قوله تعالى وكلم الله موسى تكليما. كلم الله موسى تكليما فيما هذا المقصود بها التوحيد. والذي يراد بالتوحيد ما يجوز التمييز ولا يجوز التجميل، لأن التوحيد أو جماعته معناه أنك أردت أن تستدل به أو أن تدل به على معنى آخر غير الشم العدد يريد العدد. فالذي للتوحيد يجب أن لا يدل على شيء أكثر مما يدل عليه ما ينفع وهو المصدر. طيب إذا قلت حضرت حضورا، حضرت حضورا على وجه التوحيد ما يمكن تسميه ولا إن سميته أو جمعته صار فعلا على غير التوحيد كان على إيش؟ على العدد. ولهذا قال وسمي واجمع غيره وعقيدة. الذي غير التوحيد يجوز تسميته وجمعه وإقامته. اشهد له الخير والنوم، لأن المؤلف يشمل ما أريد به العدد وما أريد به النوم. وما أريد به النوم فإنه يجوز على رأي المؤلف أن يسمى ويجمع ويفرق. فتقول فيما يراد به النوم هل زيد الطريق والبطيء سريعة والبطيئة غير زيد السريعة والبطيئة. طيب وتقول مثلا نظرت إليه نظرتي غضب وسرور، هذا نسميه لا نسميه غير النور ولا لا غير النور. واحد من النظرات نوعه غضب وواحد نوعه سرور. وكذلك السلك غير زيد البطيء والسريع واحد منهم نوعه بطء وواحد نوعه سرعة. فكذلك أيضا ما قصد بالعيب وأصل من الإنسان.
وقوله وأفعد نعم فقد ضربته ضربة ثم قلت كان على ضربة من واحد ضربتين هذا التنفيذ 3 ضربات على عدد 3 100 ضربة على عدد 100. المهم الآن صار الذي التوحيد يجب إفراده. ومعنى قوله يجب إفراده أنك لو تغفر بعد الإفراد خرج عن التوحيد هذا المعنى، أنك إذا قلت على غير الإفراد فإنه يخرج عن التوحيد ويكون للأمر الذي يقوله عليه. أما ما يراد به النور وما يراد به العدد فإنه يجب إفراده وتسميته وجمعه، ولهذا قال يأتم واسم غيره وأفعده. ثم انتقل مالك رحمه الله البيت مضبوط الآن ومالك توحيد توحد أبدا وأرادها من بيته إما مفعول مقدم بوحد والفاء هنا إما أن تكون عاطفة أو مبينة، من أحيانا تأتي تقول فاعل الكلمة بتبين اللفظ بظهور فقط. وقوله أبدا يعني في جميع الأحوال. وفني واجمع غير واقع يعني غير ما للتوكيد وهو ما لبيان النوع وما لبيان العدد فإنه يجوز تسميته وجمع وإطلاق. ما في التوحيد وما فيه وأفعل لأنه رباعي قوله تعالى وضرب تأخذ في عدم تأخذ في عدم ما قد لكن دخل عليه مجد وش مجد أن جواب الأمر المضارع إذا كان في جواب الأمر وهو يكون مجزوم إذا حدث بالفاء، لكن لو وجد الفاء فذروها تتأخذ نصف. وحيث عامل مؤكد سنة وفي سواه بدليل مستفى. حيث مبتدأ وخبره قوله امتنع وقوله وفي سواه بدليل مستفى في سواه دليل في خبر مقدم ومستفى مبتدأ مؤخر مستفى يعني فعل. المعنى يقول المؤلف إن المصدر المؤكد لا يجوز حذف عامله لأننا نسميه مصدرا مؤكدا. كيف يوجد المؤكد ولا يوجد المؤكد؟ لأنه لا تأكيد إلا بوجود مؤكد شعب ومؤكد مؤكد ومؤكد. لكن الذي قصد به التأكيد ما يمكن يحدث عامله. لماذا؟ لأن المقصود بالتأكيد تقوية العامل، إذا كان العامل غير موجود فإن التأكيد لا يمكن يوجد تركيب في التوحيد إلا والمؤكد والمؤكد كلاهما موجودان وإلا وجد إلى الموجود. فإذا قلت مثلا ضربت ضربا ضربت زيدا ضربا لو تقول مثلا زيدا ضربا ما يجوز هذا. لماذا؟ لأن ما دمت تريد أن تؤكد العامل فإنه لا بد أن يوجد العامل حتى يحصل المؤكد
بعد ومؤكد، وإلا لحصل المنافاة، إذ أن المحذوف لا وجود له حتى يقال إنه مؤكد. فما توصل به التأكيد من المصادر لا يجوز حذف عامله. هذه قاعدة المصدر الذي يراد به التأكيد لا يجوز حذف عامله. إيش مثاله؟ ضربته ضربا، فلا يجوز أن تقول زيدا ضربا، لا يجوز. نعم، اضرب زيدا ضربا كذلك أيضا، لأنه مؤكد ولا يجوز أن يحذف عامل المؤكد. أما ما سواه فإنه يجوز حذف عامله. مشبه سواه مبين للنوع وللعدد. المبين للنوع لو سألك السائل كيف تسير تقول سيرا بطيئا، يجوز ولا لا؟ يجوز، لأن المقصود أن تبين النوع، وسواء ذكرت العامل أو حذفته، لأن حذفه هنا بدليل من بدليل. كيف تسير تقول سيرا بطيئا، هذا لا بأس به. كذلك أيضا كيف كان سيرك مثلا سير ذي ركب ولا سير إنسان أهمش، نقول سير ذي ركب، أي سرت سير ذي ركب. كم ضربت غلامه؟ ضربتين. حدثنا العامل ولا لا؟ حدثنا أصلا ضربته ضربتين، فهنا يجوز أن نحذف العامل وحذفنا إياه هنا لدليل واضح، ولا حاجة لذكره لأنه ليس المقصود من المصدر التوكيد، بل المقصود بيان العدد. فإذا كان المقصود بيان النوع أو كان المقصود بيان العدد فإنه يجوز أن يحذف العامل ولكن لدليل. هذا المؤلف قيده قال وفي سواه بدليل مستقر. أما إذا لم يدل عليه دليل فإنه لا يجوز أن يحذف. طيب، إذا القاعدة في الشرط الأخير يجوز حذف عامل المصدر الذي يراد به بيان النوع أو العدد بدليل. ثم إن المؤلف بعد هذا البيت الذي فيه الاتساع والسهولة ذكر 5 أبيات 6 أبيات كلها فيها وجوب حذف العامل. وجوب حذف العامل إن يجب ذكر العامل متى؟ إذا كان المقصود المصدر التوكيد. اللي بعده الأبيات 6 يجب حذف العامل. أولا والحذف حتم مع آت بدلا من فعله. الحذف مبتدأ حتم خبر المبتدأ. حتم مش معناه واجب ولازم مع آت بدلا من فعله، يعني مع مصدر آت بدلا من فعله. بدلا حال من الضمير المتصل بآت، وقول من فعله أي من عامله. يعني معناه إذا جعل المصدر نائبا عن الفعل فإنه يحذف الفعل، لأنه لا يجتمع النائب والمنوب عنه. التصرف واحد، إما الوكيل أو الموكل. أما أن تجمع الوكيل والموكل ما، فإذا ناب المصدر عن فعله فإنه يحذف وجوبا، ولكن لا ينوب المصدر عن فعله في كل وقت في كل شيء. بل في المثال المقيد كانت لم اللذ كنزلا. كانت لم. أولا إن عندي إشكال، قد يكون عندي إشكال في كانت لم فأقدر ونجلا اسم مجرور بالكاف،
وهو الآن منصوب. شلون؟ نقول لا، الآن لم يسلط الحرف على مثلا، ما سلط عليه، وإنما يجوز فيه كما قلت لكم فيما سبق في إعراب وجهه. الوجه الأول أن تكون الكاف داخلة على مجرور مقدر، والتقدير كقولك نبلا. والثاني أن تكون داخلة على الجملة، فهو يشير إلى بيت معروف وهو فنبلا يريح المال نبل التعالم. نعم، فنبلا يريح المال نبل التعالم. وقبله يمرون بالدهناء كفافا عيابا ويرجعن من دارين قدر عقائد على حين ألهى الناس كل أمورهم فنبلا يريح المال نبل التعالم. هذا الوقوف يروحون من الحسن من دارين فيمرون بالدهناء. هذا معروف. نعم، كفافا عيابا ما في شيء، لأنهم ما معهم ثمر. إذا وصلوا إلى دارين وصرفوا من الثمر، نعم، يرجعن بذر الحقائق مملوءة على حين ألهى الناس كل أمورهم، يجون على حين الغفر يجدون عن كل يوم. نعم، فنبلا دريد، النبل معناه خط الشيء بسرعة إذا يقوم بالباطل. يقول نبلا دريد المال نبل التعالي، تعالى تنزل الأشياء تسلك بسرعة معروف. نعم، ويقولون يلا امشي بسرعة. المهم أن قوله نبلا يريح المال نبلا هذه مصدر نابت عن إل، ولهذا ابن مالك يقول رحمه الله اللذ تنزل. اللذ هذه كلمة الذي يعني إلى اللغة الذي مرت علينا قبل هذا في قوله وجعل اللذ اعتقد، وجعل اللذ اعتقد. طيب قولوا لا مو مع لا ترى الله حقه. يقول نزلا اللذ تنزل، يعني نزلا مصدر الذي تنزل هذا في الأمر تنزل يعني يخفف السرعة مقاربة الأمر الثاني. فإذا جاءت نزلا بمعنى انزل وجب حذف عاملها، وجب حذف عاملها لأنها نابت مناب الفعل في الأمر. أي ماذا صار؟ ما يقول الله فيه. طيب الآن نابلا الذي تنزل يعني الذي ناب عن انزل في الأمر. نشوف البيت الآن بيت الشاعر في كلام العرب. فنبلا يريح المال نبل التعالي. نبلا مصدر نائب مناب فعل الأمر منصوب بفعله المحذوف في التقدير انزل نبلا. يريح منادى كتبت من يا أميدة يعني يا زريح، زريح النبي يا زريح. المال مفعول نبلا، لأن نبلا قلنا إن هذا هناك المال مفعول نبلا. نبل التعالب هذا مصدر مبين للنوع، مش عامله المصدر المدبر، المصدر الذي قبله، لأنه هناك من مناسب فعل الأمر يعني انزله نبل التعالب خذه بالسرعة كما يأخذ الثعلب مقصودا. إذن لو قال قائل
أنا أريد أن أقول تنزل نزلا يريح الناس نزل السعادة. يجوز ولا ما يجوز؟ ما يجوز. طيب قل ضربا المهلة، ضربا المهلة، وأنا أريد أن أمرك بأن تضربه. يجوز أن أقول اضرب ضربا المهلة؟ لا، لأنه نائب عن فعل الأمر، ولكنه نائب للمنع عنه. أما إذا كان ليس فعل الأمر، مثل ضربت ضربا المهلة، يجوز ذكر فعل ولا لا؟ والعامل يجوز، لأنه متى يحدث الفعل أو العامل؟ إذا كان فعل أمر، فإنه إذا وجد مصدر نائبا من هذا فإنه لا يجوز أن يقرن معه. فالقاعدة إذن يجب حذف عامل المصدر إذا ناب عن فعل الأمر. كثيرا القاعدة يجب حذف عامل المصدر إذا ناب عن فعل الأمر. منين ناخذ إنه اشترك نتيجة الأمر؟ من التنفيذ بقوله كنزلا الذي تنزلا، من التنفيذ. وهذا أحد المواضع التي يجب فيها حذف عامل المصدر، عامله يحدث حيث عمله. قوله وما ما مبتدأ يعني والذي، والمراد به المصدر الذي جاء مفصلا. وقوله عامله يحدث، عامل مبتدأ ثاني، ويحدث خبر المبتدأ الثاني، وإن من المبتدأ الثاني خبر في محل واحد خبر المبتدأ الأول. عندنا مبتدأين، الأول ما في قوله مالك، والثاني عامل في قوله عامله. الجملة إخوات في محل رفع خبر المبتدأ الثاني، والجملة من المبتدأ الثاني وخبر في محل رفع خبر المبتدأ الأول. وقوله حيث عم أي عرض، يعني حيث جاء. يقول عم لي كذا يعني عرض لي. وهذا معنى البيت يقول إذا جاء المصدر مفصلا فإنه يجب حذف عامله، ومن هنا بدأ المؤلف بما يجب حذف عامله من المصادر. فالمصدر الذي جاء للتفصيل يجب حذف عامله. وجمع المؤلف رحمه الله بين الحكم والمثال. والمثال كإنا من يشير إلى قوله تعالى وإذا لقيتم الذين كفروا فغير الزكاة حتى إذا أحسنتموه بالوفاء فإما منا بعد وإما فداء. ولا تقصير إما منا وإما فداء، إما منا وإما فداء، يعني إما تمنون منه وإما تكون فداء. فإذا كان المصدر مفصلا فإنه يجب حذف عامله. يقول مثلا إذا لقيت زيدا فإما ضربا أو إكراما. ما يصح إما ضرب أو إكرام، التنبيه فإما ضربا أو إكراما. كيف ضربا أو إكراما؟
إن كان من الرجل عنه أدب ضربا أو أقيم إكراما. إن كان الرجل قد أهمل وفرط في الواجب فجزاؤه الأول، وإن كان فرطان بالواجب فجزاؤه الثاني. المهم هنا يصلح نقول فإما تضربه ضربا وإما تكرمه إكراما مات، وذلك لأنه بتخفيف. نعم. طيب تقول مثلا فأغوص في البحر، فأغوص في البحر فإما غنما وإما إسلام. صح؟ أمان يجب، وهذا يجب عامله أرض عامله ولا ما يجب لأنه التفصيل. إذا كل ما كان عندنا تفصيل في مصدر فإنه يجب حذف عامله، وهذه القاعدة. قال قد يكون في 3-4. قال كذا مكرر وذو حصر ورد. كذا مكرر يعني كذا مصدر مكرر وذو حصر ورد نائب فعل لاسم عين السنة. هذا كلام واضح. طيب كلام مكرر في هذا واحد، وذو حصر هذا ثاني، ورد أي ورد جميعا. فهنا كان على المؤلف أن نقول ورد، لكن منع من ذلك الرمز. ورد إيه؟ نائب فعل يعني قام مقام هذا الفعل لاسم عين السنة. استند هذا الفعل لاسم عين يعني لشخص. عين وضد العين المعنى، أي أنه إذا تقدم اسم معنى وجاء بعده مصدر نائب عن الفعل مكرر أو مقصود فإنه يجب حذف عامله. نبدأ أولا بالمكرر. زيد خيرا زيد اثنين ولا معنى؟ خيرا مصدر مكرر عامله خبر لزيد يعني استند إلى اسمعين وأصله زيد يسير خيرا. لما كرر المصدر فإنه لو جمعنا بين المكرر وعامله صار في الكلام جهل، ولهذا وجب حذف العامل ونقول زيد خيرا ولم أن يخرع زيد خيرا. نعم مثل ما تقول الإنسان عند الذكر والكلام أنت حذرا يعني تكمل كلام كثير ولا عذرا عنه دارة. نعم يعني تذكر على الشيء. وعلى كل حال إذا جاء مصدر مكرر نائب عن فعل مصدر به عن اسم علم فإنه يتعين حذف العامل. وغيره اسم علم لو أنه استند إلى اسم معنى. نعم وهو ما يجب كما لو قلت وأنك ضربا يعني كانت تضرب ضربا فهنا يجوز أن تذكر الفعل لأنه ليس
خبرا عن اسم أي، لأن الثاني معنى كان من المعاني أو حل من الأحوال فلا يجب حذفه. المثل الثاني قال وذو الحق ذو الحق. تعرفون أن الحق يكون بطرق أكثرها وأكثرها النفي والإثبات، وكذلك إنما أي الحصر أو النفي والإثبات الحصر له منها ما سبق لنا قلنا إذا تقدمنا حق التأكيد فهو ذلك الحصر، منها إذا اقترن بضمير الفصل فهو الحصر وتكبيرها، إنما أكثرها وأكثرها النفي والإثبات، وكذلك إنما. تقول مثلا ما زيد إلا خيرا، ما زيد إلا خيرا، التقول إلا يصير خيرا، إلا يصير خيرا. ما زيد إلا انطلاق، أي إلا ينطلق انطلاق. هنا الحصر بالإيه؟ في النفي والإثبات. ما زيد ما زيد هذا نفي وإلا هذا إثبات. أو تقول إنما زيد نفسه، إنما زيد نفسه يعني في نفسه في حصر هنا ولا إنما وعرفت. إذن هذا الطريق معناه أنه إذا جاء المصدر نائبا عن فعل مخبر به عن اسمعين الشرط الثاني وهو مكرر أو مخبور به، وهو مكرر أو مخبور به فإنه يتعين حذف عنه. لماذا قدر لأنه يدل على ثبوت الله وهو الماضي والقول. لا ما نقصد بأمثلة ما زيد إلا ست خيرا ما نقصد معنى ما زيد إلا ست خيرا يعني هذا غير المقصد يعني تعملها عن الدين. لا هذا يكون المقصد مبني على الأمر وقد صدق مثل نبلة الذي تنبيه هذه مثل مستقل. قال ومنه ما يدعونه مؤكدا لنفسه أو غيره فالمبتدأ نوعان. ومنه أي من المقال التي يجب حذف عاملها ما يدعونه مؤكدا لنفسه أو مؤكدا لغيره، وهو ما يقع بعد جملة. المؤكد هنا ما يقع بعد جملة يؤكدها، فإن كانت الجملة لا تحتمل السياق سمي مؤكدا لنفسه، وإن كانت الجملة تحتمله وغيرها سمي مؤكدا لغيره. سمي مؤكدا لغيره ثم هذا مؤكدا لنفسه أو غيره، لنفسه أو غيره. فهذا المصدر الذي يأتي بعد جملة هي بمعناه وذلك المؤكد الآن هو الذي يأتي بجملة هي بمعناه، هذا منه مؤكد وليؤكدها لأنه بمعناها وهو بمعناه. ثم إن كانت لا تحتمل غيره سمي مؤكدا لنفسه لأن نفس الجملة هي ولهذا يسمى مؤكدا لنفسه. وإن كانت تحتمله وغيره صار مؤكدا لغيره. ومعنى مؤكد غيره أنه مانع غيره أن تكون جملة بمعناه،
لأن معنى غيره أن تكون الجنة بمعنى المبتدأ يعني الأول وهو المؤكد ينفذ المؤلف الآن ينفذ لأن المؤلف كان مفرد مؤكد ينفذ المؤكد لا ينفذ رحمه الله بكل واحد مثال قال فمبتدأ ناقص نحن له علي 1000 عرف ما عرفنا يعني لا عرفا هنا اسم مصدر بمعنى إدراك بمعنى إدراك هو العرف العادي لا عرفا يعني إدراكا له علي 1000 هذا إدراك ولا لا ما كما غيره إدراك يصعب ولهذا ما كان بكثر العلم يلزم النصر بدفع الألف له علي 1000 تقول عرفا يقول هذا مصدر مؤكد بنفسه لأنه مؤكد في جملة بمعنى دفع الألف ومن الفعل أعترف بذلك الاعتراف إننا حدثنا الفعل لأن الجملة بمعناه لأن له علي 1000 بمعنى أعترف فلهذا حدثنا الفعل بظهور المقصود ونقول هنا نحفظ العامل الذي هو ناقل المصدر لأن الجملة بمعناه تماما فلا حاجة إلى ذكره أعرف لكم له علي 1000 له مبتدأ له جار مجرور خبر مقدم علي جار ومجرور خبر مقدم له جار مجرور خبر مقدم وعلي جار مجرور خبر مقدم خبر الثاني عليه الخبر وبعد كانت مرة هو لا معنى متعدد الخبر لكن هنا ما يفعل الخبر له يعني يصلح الخبر وعليه جار مجرور في موضع نفس على الحال من 1000 يعني 1000 نفسه ولو تأخر عليه 1000 فقال نعم له 1000 عليه لكن إذا تقدم النعت على النكرة جعل هذا و1000 مثل المعصر 1000 مثل المعصر مهوبة المرضى عرفا مصدر نعم أو نقول مطلق يعني الحقيقة موت موافق المصدر في الحروف منصوب على المفعول المطلق وعلى المفعول في آخره وهو مؤكد من جملة السابقة فعامله محذوف وجوبا محذوف وجوبا فإذا ما كنت عنده والثاني أبني أنت ابني أنت ابني أنت صحيح يعني ممكن يكون ابن الحقيقة وممكن يكون ابن الحقيقة مثل الصراع مثلا ولهذا جاء الذي يقول مثل أبنائه على كذا يأكل 9 كذا كل ذلك طيب إذا نبني أن تكون هذه حقيقة أنه ما نفعل ما هو حقيقة أن الثلاثة يوجد حقا لكن نحكم من المعنى أن تزيد الكرامة والسنون والعقل وما أشبه ذلك فإذا كنت حقا أثبت الآن أنه ابن حقيقة أنه ابن حقيقة لكن هل الجملة المبادئ بمعنى ليس بمعناه لأنه تحتمل أنه ابن حقا أو ابن مبادئ
أليس كذلك؟ وهذا يسمون هذا المصدر يسمونه مؤكدا بغيره وتقول القرآن يحق ذلك حقا يحق ذلك حقا فحقا مصدر عامل الحقوق وجوب تقديره وحق أي يثبت ذلك إثباتا ويثبت ذلك إثباتا مفهوم؟ طيب يثني أن نعرف يثني مفسدة طيب خالد أن مرت عليه الصلاة والسلام والحرب خالد أن كان الاتباع قد يحلق عن متعلم بذلك لا يفعل لكن الأحسن نقول إن يبني خبر مقدم يعني أن تبني يبني أن تبني ونقول يبني مبتدأ وأن خبر مقدم وأنت مبتدأ مؤخر نعم لو كان الكلام الإنسان يسأل من ابنه هل أنا ابنك فتقول هذا المبتدأ وأنت خبر ونحن ما نريد الآن التعليم من ولدين بل نريد أن نخبر عن هذا الرجل المخاطب بأنه ابن فعلى هذا يكون خبر ابن مقدم وأنت مبتدأ مؤخر أنت ولا أن مبتدأ مؤخر أن مبتدأ مؤخر يصلح الاتباع في رأيه وفي غير رأيه الجملة وغير متفقان من يقول أنت به ومن يقول أن يخفى حقا وقول حقا أكثر عن المخلوق وجودا وطبعا المسألة نفسه لا يستطيع وقوله الصدق هذا تأكيد آخر والصدق الذي لا يخالف الصدق لا يخالف الصدق وعلى معنى أن قضية حقا خالص وما دخل المثال المثال يكون بدون صدقا المثال يكون بدون هذا في باب المؤلف ممن بالبيت نعم والثاني تبني أنت حقا في الحق ثلاثة التفسير بعد مدة ثلاثة بمعنى واحد وهو مبتدأ خبره أو ثلاثة للتفسير يعني ثلاثة المصدر السؤال على التفسير بعد جملة لذلك في بكم الجنة الآن كان هو هذا بكاء التحرير قال بكاء آباء الغلة بكاء هذا مصدر التحرير هذه بكاء هذه بكاء ذات غلة معنى غلة قيل إن الغلة أشياء وقيل الغلة منعها من السواء أمن أسد السهل وغائب السهل لأن الذي تدخل من عن الثواب يدخل على فرق السهل والذي يصيب السباحية على حصول مقروض وعلى أعظم وإذن يجوز بكاء مصدر في هذه خطوب عظيم بعين عليه لا البكاء مصدر عامل المخلوق وجودا والتقدير هذا بكاء ثلاثة للتقدير يعني كذلك المصدر
جاء على التشديد بعد جملة، لذلك في بكم الجملة الآن كانت ولا هذا بكاء صحيح ولا كثير؟ البكاء ذا في غفلة، بكاء هذا مصدر، التقدير لا في بكاء، التقدير بكاء ذا في غفلة. معنى غفلة قيل إن الغفلة الشافية، وقيل الغفلة منهها من السواء. أين أخذ الذهب الغالب لأن التي تدخل من أهل الثلاث تدخل على فرق الخير، والذي يصيب السباع على حصول مكروه وعلى أعلى، فإذا يجب البكاء مصدر يؤدي وكل عظيم يعني لا، البكاء مصدر عامله نحن حضورا والتقدير هذا في بكاء. أيضا هنا كلمة البكاء هل هو مقصور قصدا ولا لا ضرورة؟ أين مع القصد؟ يقولون إن البكاء بالجنب دون الصوت، البكاء بالجنب دون الصوت يقال بكاء مقصور، ومع الصوت يقال بكاء جفت عيني وشق لها بكاء، وما يغني البكاء ولا العين. الأول قال وشق لها بكاء لأن البكاء بالعين، وفي الأخير إن جاء الصوت وما يغني البكاء ولا العين. ويقول ابن مالك رحمه الله أراد قوله بكاء العين، ولكن قوله بكاء العبرة البكاء المقصود بالصوت يكون قدره من أجل الضرورة، فالبكاء بكاء ذات عبرة. مقبل نعم على مقصود مثل هدى للمستقيم. نعم القاعدة يجب حذف عامل المصدر إذا أريد بالتفسير بعد جملة وأريد التفسير بعد جملة ينقض مفعولا له المصدر إن أبان تعليلا فقها وذكرا، وهو بما يعمل فيه متحد أخذ منها جذب أخذ من السكون متحد ألقى مسلم عليه رحمة الله لكن أنا عليه مهم الغرب متحد بالمثل، وهو بما يعمل فيه متحد يحسب وفاعلا وأن شرط فجر طبعا مقروء ومقروء له فجره بالحرف وليس يمتنع مع الشروط
فلجلد لا قلع وقل أن يصحبها أن يجربوا والعكس في وصول وأنشد لا أخذ الجلد عن الهيجاء ولو توالت دور الأعداء. احنا الحين قبلنا نقسمنا الباب الأول. قال مالك رحمه الله المفعول له. المفعول له إن ذكرنا أن المفاعيل 5: مفعول مطلق وبه وله بعد وفيه ومع. ومثلت في هذا البيت: ضربت ضربا أبا عمرو غداة أتى، وسرت والنيل خوفا من عقاب خليل. ابن اقرأ البيت. اقرأ البيت. المفعول له هذا أحد المفاعيل الخمسة، ويقال المفعول له، ويقال المفعول لأجله، ويقال المفعول من أجله، يعني أن عبارات المفعولين اختلفت فيه، فقالوا نقول مفعول له، قالوا نقول مفعول من أجله، وقالوا نقول مفعول لأجله، والمعنى واحد. ما هو المفعول من أجله؟ يفهم من كلام المؤلف. قال ينسب مفعولا له مصدر إن أبان تعريفا، فهو المصدر المنصوب المبين لعلة الفعل. المصدر المنصوب المبين لعلة الفعل. مثال: قمت إجلالا لك. قمت إجلالا. إجلالا هذه مصدر فعلها أجل، يجل إجلالا. هذا المصدر يبين علة الفعل. وشكل بالنسبة لي إجلالا لك. نعم. فإذا هو المصدر المنصوب المبين لعلة الفعل. علة الفعل يعني سبب الفعل. علة الفعل يعني سبب الفعل. مفهوم؟ طيب. ادعوا ربكم خوفا وطمعا. وادعوه خوفا وطمعا. وادعوه خوفا وطمعا. خوفا مصدر مبين لعلة الفعل. تدعوه بأي شيء؟ بالخوف والطمع. من مقام الخوف تعوذوا بالله من يخافون، من مقام الطمع تسأل الله تعالى ما تسمعون به. طيب إذن ينقض مفعولا له مصدر من الشروط على مفعول من عنه. المصدر خرج به غير المصدر، وغير المصدر ما يمكن يكون مفعول له أو مفعول له، ما يمكن. لابد أن يكون مصدرا. نعم. الشرط الثاني إن أبان تعليلا. إن أبان تعليلا وخرج به ما لا يبين التعليل، ما لا يبين العلة، فإنه لا يسمى مفعولا له، لا يسمى مفعولا له وإن كان مصدرا. وإن كان مصدرا. كذلك أيضا وهو بما يعمل فيه متحد. هذا رقم ثالث ورابع. وهو بما يعمل فيه. ما الذي يعمل فيه؟ الفعل متحد وقتا وفاعلا. يعني يشترط شرط ثالث أن يكون هذا المصدر متحدا مع الفعل في الوقت والفعل.
في الوقت والفاعل، يعني بمعنى أن الفعل وقع هو المصدر في وقت واحد، ويكون الفاعل من الفعل هو الذي فعلها، هو الذي تلبس بهذا المصدر، والذي تلبس بهذا المصدر. مثاله أن ينطبق عليه الشروط: فجد شكرا. جد أمر، فعل أمر من الجود، يعني صر جوابا، صر جوابا أي كريم. شكرا هذا مصدر، وش فعله؟ شكر، يشكر شكرا، منصوب إلى مبين لعلة الفعل. جد حال كونه بك شكرا، يعني فإذا هو مبين لعلة الفعل. طيب الفاعل الذي جاب شكرا واحد ولا لا؟ واحد. والوقت واحد، يعني معناه أن الشكر مقارن بالجود، وفاعل الشكر هو فاعل الجود، فالفاعل واحد والوقت واحد. جد شكرا أي جد لأجل الشكر، أي لأجل أن تشكر الله عز وجل، مو لأجل أن تشكر، لأنه لو كان جد لتشكر ما صح، إذ أن الشاكر غير الجاهل، فيكون الفاعل مختلفا، فاعل مختلف. لولا أن ابن مالك قال وقت فاعلا كان يقول يجوز أن يكون المعنى جد لتشكر، جد لتشكر، لكن ابن مالك نفسه يقول وهو بما يعمل فيه متحد وقتا وفاعلا. إذا فالشاكر من الجائز، نعم. وقوله هو دين من دان يدين، من دان يدين أو من الدين، أو من الدين، يعني خذ وأعط الدين، خذ وأعط الدين. الجود مثلا بالهبة، والدين بالقرض، دين بالقرض، يعني دين الناس أي أعطهم دينا. فكأن ابن مالك أمرنا بإيش؟ بالإحسان، إما عن سبيل الهبة والتبرع، وإما على سبيل القرض، في احتمال، لكن الاحتمال الأول أظهر، إن الدين من الدين، من الدين، يعني جد شكرا ودين شكرا، فكأنه أمر من كريم لله سبحانه وتعالى بطاعته شكرا له، وتزيد بذلك أيضا شكرا لله على ما أعطاه. وهذا المعنى أحسن من أنه دين من الدين لا من الدين. طيب إذا نرجع إلى إعراب البيت، هذا فهم معناه إعرابه ينقض مفعولا له، مفعول مش إعرابه، ينقض مفعولا حال من المصدر لفعل لهنا الفاعل، ينقض المصدر حال كونه مفعولا له. الفاعل واحد، أنت أنت إكراما أنت متكرما أنت، نعم، فهو متفق مع عامله في الوقت والفعل. طيب أقوم الآن إجلالا لك غدا، وراح أقوم الآن إجلالا لك غدا، وش الاختلاف؟ اختلف الوقت ما
كذا ما أكرمك شكرا لي، أكرمك شكرا لي، أكرمك الفاعل أنت، شكرا لي من الشاكر المكرم. اختلف الآن الفاعل فلا يجوز، ما يجوز. فهمتم الآن؟ طيب أي أنا أكرمك لتشكرني، هذا المعنى، أكرمك لتشكرني، فأكرمك شكرا لي، يعني معناه أكرمك لأجل أن تشكرني، هذا المعنى. طيب هذا الأخير، هذا الشرط الأخير وهو الاجتماع الذي متحد فيه خلاف بين المسلمين، فسيبويه وكثير من النحويين إلا مثلا ترهم يقول ليس بشرط. سيبويه إمام البصريين يقولون شرط، وثم لو اختاره من دون سيبويه قلنا الصواب منه، لأنه قال الله تعالى ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا، يريكم البرق خوفا وطمعا، خوفا إشعارات يعني لتخافوا وتطمعوا. كل من الذي يريد؟ الله. ومن الخائف والطامع؟ المخلوق. الفاعل واحد الآن ولا اثنين؟ المري هو الله، والخائف الطامع المخلوق، خائف الطامع المخلوق. إذا نصب هنا المصدر مفعولا له مع أن الفاعل مختلف، يكون على هذا ولا لا؟ هنا ولا يتكلم أبدا، ما في أحد يتكلم، لكن يقولون إن حجة النحو تنافق إلى الروح، إن حدثنا مع الباب خرج مع المصداق. نعم، اللي يقول لا بد من إشراق الفاعل يقول الآية خوفا وطمعا، إن خوفا بمعنى إخاف، وطمعا بمعنى إقناع، يريكم ليخيفكم ويقنعكم، يريكم ليخيفكم ويقنعكم، وحينئذ يتفق الفاعل ولا لا؟ يتفق. أو خوفا وطمعا حال من الكاف يريكم، مصدر هذا الحال أي يريكم حال كونكم خائفين وطامعين، وحينئذ يبقى الشرط قائما. فهمتم الآن؟ ما تقول لما نقول نعم، لما تكلم عليه الباب نطق الناس، ولكننا نقول هذا دليلا على الصراط، هذا ما في دليل، ما فيه دليل على الصراط. لو كان فيه دليل على الصراط فقلنا نعم يمكن تخرج الآية على ما ذكرت، لكن ما دام ما في دليل وعندنا شاهد ظاهره عدم اشتراطه فإن الأولى عدم الاشتراط، فإن الأولى عدم الاشتراط، وهذا إن شاء الله هو الصحيح، على أنه ما يشترط هذا لا وقتا ولا فائدة. إنما المهم الشرط الوحيد الأساسي هو أن يكون مصدرا مبينا لعلة الفعل، أن يكون مصدرا مبينا لعلة الفعل، هذا هو المهم. ولهذا قلنا مفعول له لم التعليل، أو مفعول من أجله، أو مفعول لأجله، فهذا هو الشرط الأساسي. طيب ابن مالك يقول إن شرط فقد واجرره بالحرف، إن شرط أظن يقوله بناء في متحد وقتا واضح، وهو مبتدأ، هو مبتدأ ومتحد خبر،
يعني وهو متحد بما يعمل به. وقوله وقتا ظرف يعني في الوقت. وقوله فاعلا منصوب بالحافظ يعني هو في الفاعل. وقوله وإن شرط خطئ إن شرطية رحمه الله إن شرطية وشرط حكم على الشرط المرفوع فيها ثلاث أعراض. شرط فاعل لفعل المحذوف، شرط فاعل مقدم للفعل المحذوف، شرط مبتدا خبره فعل المحذوف. البصريون يقولون شرط هذه فاعل لفعل المحذوف، والتقدير وإن فقد شرط. والكوفيين يقولون فاعل مقدم للفعل المحذوف للفعل الموجود للفعل الموجود، والتقدير وإن فقد شرط مكفي تقديم ذلك. وآخرون من النحويين يقولون شرط مبتدأ. ايش معنى يبي شرط مبتدأ وفقد خبر مبتدأ؟ والله أنا أقول لك واضح ولا خلاص. نعم من شرط الفقد وين جواب جملة وجروره بالحرف، وفي نسخة وجروره باللام، وجروره باللام. نعم. وفي نسخة اللي عندنا هذا الحرف وجروره بالحرف يعني بالحرف التعليل، والدليل أن المؤلف يريد حرف التعليل بقوله إن أبان تعليلا، وجروره بحرف التعليل. ومنها اللام، ومنها من، ومنها في، إذن يأتي بالتعليل. وكذلك على التعليل. المهم كل ما ذكر يعني من التعليل إذا فقد شرط يجربه. مثلا إذا قلت أكرمتك شكرا لي فقد شرطا على رأي المؤلف اتحاد الفاعل، فعلى هذا أجره بالله وأقول أكرمتك للشكر لي، أكرمتك للشكر لي أجره بالله. نعم. طيب قال مجروه بالله وجوبا ولا لا؟ نعم بالحرف وجوبا، هذا من الله ولا من ولا فيه. قال وليس يمتنع مع الشروط، وليس يمتنع. وش اللي يمتنع؟ اللي يمتنع جره بالحرف مع الشروط يعني مع ثمان الشروط، ما يمتنع أن تجره بالحرف ولا تمت الشروط. وبهذا عرفنا أن المقبول من أجله لا يتعين المقبول، ما يتعين المقبول لأنه يجوز أن يجر بالله، يجوز أن يجر بالله. نعم. مثاله فلزهد ذاقنا، لزهد ذاقنا أصل الترتيب هذا قمع زهدا، هذا قمع زهدا. ولذلك لقولنا أربع نقول ذا مبتدأ وقمع في الماضي وجملة جملة خبر محضرات خبر الله. وزهدا مفعول من أجله منصوب وعن انتهاء الضاد، لكن يجوز أن يدخل عليه اللام ونقول لزهد ذاقا. الشروط كاملة ولا ما كاملة؟ كاملة. هذا قنع زهدا، هذا قنع زهدا
الزاهد هو القانع، ووقت الزهد وقت الغنى. إذن الشروط ثانية، ومع ذلك يجوز صلى الله عليه وسلم والقانع هذا للزهد أو قنع هذا زهدا يجوز. واضح؟ والمؤلف إذن يبين لنا أنه إذا اختل الشرط وجب جره بالعرض. يختل شرط من الشروط وجب جره بالعرض. إذا تمت الشروط جاز جره بالحرف وجاز نصبه وجزمه. لكن يقول عن أي نصب ولا جاز؟ قال وقل أن يصحبها المجرد، والعكس في مصحوب ال. وقل أن يصحبها، مش يصحب فيه نسخة، أنا أقرأ عليه في النسخة الثانية. وقل أن يصحبه، وقل أن يصحبه المجرد. الآن اتضح منه إيش الضمير يعود عليه؟ يصحبه يصحب الحرف، يصحبه أي يصحب الحرف. أما قال تجره بالحرف، تجره بالحرف وليس عندنا مع الشروط، وليس عندنا مع الشروط لجزء داخل. قال وقل أن يصحبه أي أن يصحب الحرف المجرد. المجرد منين؟ لا، المجرد من ألف، بدليل قوله والعكس في مصحوب ألف. والعكس في مصحوب ألف لم يكن. إذا تمت الشروط الآن نخلي المثال اللي قال المؤلف هو الرئيس. قنع هذا زهدا، قنع هذا زهدا. والشروط الثانية يجوز اللام، فأقول قنع هذا للزهد. قنع هذا لا قنع هذا لزهد، قنع هذا لزهد لأن ما فيها أكل. قنع هذا لزهد طيب، لكن قنع هذا لزهد قليل قليل. طيب قنع هذا لزهد قليل، لأنه قال وقل أن يصحبه المجرد. قل أن يصحب الحرف المفعول من أجله إذا كان مجردا من أجل. والعكس في مصحوب أل، وش يكون عكس؟ إنه يكثر اقتران الحرف مع أل، يكثر اقتران الحرف مع أل. مثلا قنع هذا للزهد، هذا الكلام هو قنع هذا للزهد، هذا الكلام. ويجوز قنع هذا الزهد، قنع هذا الزهد يجوز لكنه قليل، لأن قال العكس في مصحوب أل، والعكس في مصحوب أل أو في انتباه الآن. لا، عكس التدريب، عكس الصحبة. الآن إذا لم تتم الشروط وش الواجب؟ لا بد يأتي الحق. إذا لم تتم الشروط لا بد يأتي الحق، سواء كان المصدر مجردا من ال أو غير مجرد. إذا كانت الشروط ما تمت فلا بد من الحق. إذا تمت الشروط جاز وجهان، وهما النصب والجر بحرف التعنيف. لكن أين أكثر؟ النصب إن كان المصدر مجردا من أل. النصب إذا كان مجردا من أل. قنع هذا زهدا، هذا أكثر من قنع هذا
لضده كذا ولا لا؟ ليس يعني مالك يقول وقل أن يصحبه المجرد إذا كان مصحوبا بأل فإن الأكثر الجر يقول والعكس في مصحوب أل فتقول مثلا قنع هذا للزهد أكثر من قولك قنع هذا الزهد قنع هذا الزهد. نعم كان الرحمن اي سليم ما عندك إرجال على الشيء ما خلص. طيب الآن المسألة كثيرة. إذا اختل الشرط وش جوابكم؟ يجب الإتيان بالحق. إذا اختل الشرط يجب الإتيان بالحق. إذا تمت الشروط جاز وجهان الإتيان بالحرف والنص كذا ولا لا؟ طيب أين الفرق؟ إن كان مجردا من ال فالأكثر النص وإن كان مصحوبا بال فالأكثر الجر. واضح؟ ما في إشكال. تقول قنع هذا زهدا أكثر من قولك قنع هذا للزهد أكثر. وتقول قنع هذا للزهد أكثر من قولك قنع هذا الزهد. نعم. ولكن صالح يقول هل يجوز من يقول قنع هذا الزهد؟ هو يجوز هذا. يقول ابن مالك وأنشدوا لا أقعد الجبن لا أقعد الجبن. رأيت لا أقعد الجبن. نعم يقول لا أقعد الجبن يعني لا أقعد جبنا لا أقعد جبنا. هل أقعد الجبن الآن مفعول من أجله يعني لا أقعد من أجل الجبن ما يمكن أقعد من أجل الجبن فإذا هو مفعول من أجله ومع ذلك معرف بأل وموصول. هذا على قليل ولا على كثير؟ هذا على قليل. والأحسن أن نقول لا أقعد نخليه معرف ليه على منهج يقول لا أقعد للجبن أو من الجبن لا أقعد من الجبن يعني قلنا يدور بالحرف يحمل اللام ومن بعد وفي ويقدر على حسب النهاية. فهنا لا أقعد الجبن. هل الأحسن لا أقعد للجبن ولا من الجبن؟ من الجبن. الأحسن من الجبن. فعلى هذا نقول الأكثر أن يقال لا أقعد من الجبن ولكن يصح لا أقعد الجبن عن الهيجاء ولو توالت زمر الأعداء على مثل الأحداء. نعم. هذا البيت يعتبر موسيقى ولا مو منها؟ ليس منها لأنه قال وأنشد ولذلك الألفية عندي أنا عادتها لا فرق 1002. أنا عندي 1002 البيت هذا مهم صارت 1001 بقى البيت واحد يمكن على الأول قال محمد هو ابن مالك مش من كذا نقول أحمد رب الله خير مالك. نعم يكون ألفية. نعم مراجعة إذا منتهي لأنه طيب نحو أنت ولا
واضح إن شاء الله؟